Mes chers étudiants, salam alaikum. اليوم غادي نخدمو على un deuxième tri. Bon, كما قلت لكم déjà les tri كاملين كيتريو ان طابلو ولكن لو برينسيپ il est différent. المرة اللي دازت تعرفنا على لو تري دو بوع، هاد المرة غادي نشوفو لو تري باغ سيليكسيون. لو تري باغ سيليكسيون كيقولوا لنا فوالا سكي فو فير. يقولوا لنا هنا il faut trouver هاد لي زيليمون كاملين، d'accord. faut trouver هاد لي زيليمون. on va changer de couleur, pardon, نديرو لو روج comme d'habitude. اول حاجه غادي نجي نقلب هنا dans tout ça je vais trouver le min. نحاول نلقى لو بلو بوتي. شوف ملي كنقولوا نلقى لو بلو بوتي دونك راني ديجا عندي ان اكزرسيس خدمت فيه لو مين لو ماكس لا موين. رجعوا له باش تعرفوا، حيت هنا غادي ندخل في هذا ما غاديش ندير بزاف لو ريزونمون باسكو سي ديجا. لقيت بلي لو مين هو 1 و il se trouve في la position 2. d'accord. la position تساوي 2 et le min ديالي يساوي 1. دونك انا في لو مومون اللي كنت كنريشيرشي راني احتفظت بهاد الان في المين. d'accord. دونك كيسكيل فو انني ندير دابا بيسكو هذا سي لو بروميير بلو بوتي اليمون. غادي ناخذ العشرة نكرازي بها الان ها هي، وغادي ناخذ 52 نكرازي بها العشرة ها هي، وديك الساعه جو برون لو بوتي مين ديالي ونجيبو له. دونك il faut trouver le min. deuxièmement faire un décalage. au 3 placer le min à sa place. d'accord. alors انا بالنسبه ليا الا جيت بغيت نكتب ان بروغرام تاع لو مين على لو طابلو ديالي غادي نكتبوه ديريكتومون. d'accord. on va l'écrire directement. غادي نمشي لا فان ندي هنايا. d'accord. فوالا غادي نمشي عندي هنا باغ اكزومبل، وغادي نجي وغادي كما بيان بطبيعه الحال عندكم اونتيي. شنو اونتيي تي دو 10 تاعكم faut le déclarer. d'accord. ومن بعد انايا جو في فيغ كوم سا. هنا غادي يكون عندكم remplissage d'accord du tableau كما العاده. وهنا اشنو غادي نبدا؟ انا غادي نبدا الخدمه ديالي. دونك اشنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج اون فاريابل غادي نسميها مين. داكوغ. غادي نسميها مين، وغادي نحتاج اون فاريابل نسميها بي. داكوغ. غادي نحتاج بوغ لانستون جو كرو غادي نحتاج واحد الاي اي جو في فوار. دونك انا غادي يكون عندي بوغ اي ياك ايتيغالا 0. داكوغ. غادي نشوفوا غادي نرجعوها 1 و جو في موديفيي سا باش تفهموني مزيان. ا 9. داكوغ. فان بوغ. هنا غادي ندير الكود اللي يلقى لو مين. مي افون دو فيغ سا الا رجعتوا للتمرين ديال المين غادي تلقاو بلي اننا شرحت لكم بلي كنفترضوا بلي اشنو بوغ تروفي لو مين. كنفترضوا بلي لا بروميير كاز اللي هي بالنسبه لينا هنايا هي تي 2 0 هي اللي غادي نفترضوها مين. وبالنسبه للبوزيسيون غادي نفترضوا باللي 0 هو لا بوزيسيون دو مين. داكوغ. دونك هادشي كنت ديجا هضرت عليه بالنسبه للبروغرام نتاعش، بالنسبه للبروغرام نتاع المين. داكوغ. بالنسبه للبروغرام نتاع المين. وهنا منين غنبدا؟ هنا غادي نبدا مع علاش؟ باسكو اشنو كنكتبوا في لو بروغرام ديال المين؟ كنقولوا سي. داكوغ. سي تي. داكوغ. سي تي دو اي اصغر من شكون؟ اصغر من مين؟ كيسكي فو فير؟ يعني ما بقاش المين هو المين. داكوغ. ما بقاش هو الصغير. دونك غادي نجي وغادي نقول له باردون هنايا فانسي. غادي نجي نقول له ودي راه لو مين ديالي راه المين ديالي غادي يرجع شكون هو؟ راه المين ديالي غادي يرجع هو تي دو داكوغ. غادي يرجع هو تي 2. دونك هنا هاد البروغرام هذا غادي نعزلو باسكو غادي نموديفيو فيه. دونك ها هو مين. داكوغ. مين افترضت بلي لا بروميير كاز ديالي هي مين، وافترضت بلي لا بوزيسيون ديالي هي 0. دونك ملي كنلقى تي 2 اي ديالي اكبر من مين اش كندير؟ كنرجع لمين هو تي 2 اي
وبيان سور ما تنساوش خصك ترجع بي. داكوغ، بي غادي ترجعها هي شكون؟ بي غادي ترجعها هي اي. دابا هاد لو بوتي كود هاد لو بوتي كود اللي راه عندكم هنا دابا الا اكزيكوتيناه اش غادي يلقى لنا؟ غادي يلقى لنا باللي مين هي واحد والبوزيسيون ديالها هي زوج. داكوغ، دابا كيسكو سافو دير غادي نديكالي سافو دير بحال الا كتقول لي انت غنجي دابا. داكوغ، غادي نجي فوالا الى توجور اون روج، غادي بحال اللي كتقول لي غادي نجي ندير تي، غادي نجي ندير تي دو جوج ياك غوسوا تي دو واحد، وغادي ندير تي دو واحد رسوا تي دو زيرو، تي دو زوج غوسوا تي دو واحد، و تي دو واحد هادي غوسوا تي دو زيرو. نتا هادي خصك ديرها في اون بوكل. مانا بوكل غادي نجي نقول له بور جي ايتيغال، انت غادي تقول لي تبدا من شكون هي جوج؟ شكون هي جوج؟ جوج راه هي بي، هي اللي لقينا فيها لو بوتي اليمون، حيت لو كان لقينا لو بوتي اليمون هنا راه بي كانت غتكون 3، غادي نبداو من تي دو 3 غوسوا تي دو زوج. يعني هنا كتقول له بور جي الون من بي اكوا، شكون هو واحد؟ داكوغ، واحد هو غادي بارابور باغ اكزومبل لا بوكل الكبيره اللي حنا خدامين عليها زيرو، غادي نشوفوا راه هي اي زائد واحد، حيت غادي نديرو كلشي في اون بوكل. ولا دابا الا بغيتو تقولوا غادي نخليو بالنسبه لينا نخليو تي دو واحد وعاد غادي نتفاهم. دونك بوغ جي تساوي بي ا واحد اشنو كدير انت كتجي كتاخد تي دو جي غوسوا تي دو جي ناقص واحد، تي دو جوج غوسوا تي دو واحد، تي دو واحد غوسوا تي دو زيرو. إلا هادي هي الجي، هادي هي الجي، يعني هادي هي الجي ناقص واحد. فهمت؟ دونك انت ديكاليت اش كيبقى لك؟ يعني انت بحال اللي كتجي كتقول لي دابا غادي ندير تي دو كوا، انت كتقول لي غادي نجي ندير تي دو زيرو غوسوا واش تا؟ تي دو زيرو غوسوا داك المين اللي لقيناه. داكوغ، دونك غادي نمشيو نكونكريتيزيو هاد الشيء لتحت في لابوكل ديالنا. دونك شنو قلنا غادي نجيو وغادي نديرو بحال هكا، فوالا غادي نديرو لا بوكل دو ديكالاج. دابا باش خرجنا من هنايا قلنا غادي نديرو بور. داكوغ، انا خدمت بواحد الجي غادي نانيسياليزيه باش ببي، غادي نقول له انت تبدا ببي اكوا. في هذا المثال هذا عندنا غادي نقولوا له ا واحد. داكوغ، وغادي يكون عندك فهم بور. انت اشنو كتكتب لداخل؟ كتجي كتقول لنا تي دو كوا، كتقول لنا تي دو جي ها هو. داكوغ، غوسوا اشنو؟ غوسوا تي دو جي ناقص واحد، يعني درنا ان ديكالاج 10 و 52. وإلا خرجنا من هنا ياك غادي نقولوا له ببساطه، غادي نقولوا له باردون ماجيسكول، غادي نقول له تي دو زيرو اشنو غادي نبلاصي فيها؟ تي دو زيرو غادي نقول له غادي نحط فيها داك لو مين اللي انا قلبت عليه. شفتوا هاد لو بروغرام كامل؟ يلاه درنا هاد الخدمه هادي، يلاه قلبنا على الواحد، احتفظنا به في المين، ديكالينا ل10 و 52 وشدينا الواحد درناه هنا. هاد لو كود هذا من هنا لهنا كيلقى لي المين والبوزيسيون ديالو. هاد لو بوتي كود هذا كيديكالي ل10 و 52، وهاد لو كود هذا اشنو كيدير؟ هاد لو كود هذا كيقبض ديك الواحد اللي كنا مستوكينها في المين يديها لتي دو زد، يديها لتي دو زد. غادي تلاحظوا معايا هو انه دابا الا غادي نجيو نخدموا الخدمه اللي هنا، انا غادي دابا غادي نمشيو نخدموا هنا. شنو زعما غادي نخدموا هنا؟ اولا غادي نبداو لا ريشيرش ديالنا من 52 الفوق، غادي ننسى الواحد. غادي نلقاو بلي اصغر عدد شكون هو؟ اصغر عدد عندنا هو 3. داكوغ، وغادي نديكاليو 62 و 25 اكسيتيرا اكسيتيرا. غادي تلقانا اننا غادي نديرو نفس الخدمه، صوف كو ان البديه ما غنبداوش من زيرو. لاحظ بلي ان هنا الخدمه من بدينا، هنا الخدمه بدينا من زيرو، وهنا بدينا من واحد، هنا ما غنبداوش من زيرو. هنا يعني غادي نكتبو، الا لاحظتوا معايا هنا غادي نمشيو نكتبوا شي حاجه اللي ايدونتيك لهذا الشيء. بصح شنو فين كاين الاختلاف؟ الاختلاف ها فين كاين؟ الاختلاف هو انك انت دابا غادي تجي تفترض باللي ان المين ديالك شكون هو؟ المين ديالك هو تي دو واحد. داكوغ، وغادي تجي البوزيسيون شكون هي واحد، وبور ديالك غادي تبدي منين؟ من 2 à 9. هاد لو كود الدخلاني il reste le même si t2i
d'accord أصغر من مين d'accord مين d'accord reçoit T2I و position reçoit I وهنا عندك fin C d'accord وهنا عندك fin pour هذه fin pour وهنا لاحظ معايا هذه غادي تبقى لا ميم ولكن ماشي A1 هنا كتجي كتقول له pour J غادي تبدا من البوزيسيون A جوج d'accord fin pour هنا عندك T2J reçoit T2J moins 1 d'accord وهنا غادي تجي تقول له T2 واحد reçoit مين d'accord لاحظ معايا مزيان ان هنا لو كود ديالنا بدينا لا غوشيرش من 52 داكوغ بدينا لا غوشيرش ديالنا من 52 حتى لهنا حتى الاخر دائما كنكومباريو داكوغ كنكومباريو حتى ل9 داكوغ هذا سوبوزيناه مينيموم وبقينا غاديين بدينا من زوج نكومباريو لقينا باللي 3 هي لو بلو بوتي اليمون هي 3 هي لو بلو بوتي اليمون اشنو درنا ديكالاج نتاع هادو داكوغ درنا ديكالاج نتاع هادو وموراها شدينا 3 وبلاصيناها في تي 2 شحال غادي نكتبوا من هاد لي بلوك شحال غادي نكتبوا في نظركم من هاد لي بلوك داكوغ غادي نبقاو غاديين وغادي جو في شونجي دو كولور دونك هنا باغ اكزومبل جاي خديت المثال ديال 1 من بعد غادي نخدمو بالترميني في تي 2 اكسيتيرا حتى في التالي خص يبقاو لنا غير دو كاز يعني غادي نفترضوا جو في شونجي دو كولور غادي نفترضوا بلي انه غادي يكون عندنا هنا غادي نديماريو لمين غادي نديماريو بالتي 2 وهنا غادي نتمشاو مناش دو 9 ا 9 وهنا 8 هذا غادي يتمشى دو 9 ا 9 هاد لا بوكل تخدم مره صافي دير فوزالي كومباري غير داك ليليمون الثامن مع ليليمون التاسع داكوغ تي 2 اي داكوغ غادي نكومباريو مع مين الا كان صغير اون بيرميت وهنا غادي نبقاو غادي نشوف باش بدينا هنا ياك زوج هنا غادي يكون عندنا جوسكا 9 داكوغ وهنا عاوتاني شنو غادي يكون عندنا هنا بدينا من 0 اكسيتيرا حتى لاش هنا عاوتاني غادي يكون عندنا جوسكا 9 داكوغ هنايا قلنا غادي يكون عندنا هنايا جوسكا داكوغ دونك هنا قلنا هنا دو اكسيتيرا دونك اشنو غادي نحاولوا ندير هاد لو كود هذا نورمالمون شوف كتبنا هذا وكتبنا هاد لو كود هذا يشبه له وغادي نكتبوا 9 نتاع لي بلوك بحال هذا دونك سي با لوجيك اننا نكتبوا 9 نتاع لي بلوك سو كي فو دير غادي نجيو نديرو هنايا بور داكوغ غادي نجيو نديرو باغ اكزومبل واحد بور كا غادي نشوفو من غادي تبدا حتى لاش وغادي نجيو نديرو هنا واحد فان بور داكوغ فوالا داكوغ شوف هنا باش بدات بزيرو غادي نجيو نقولها شوف تبداي بزيرو داكوغ وغادي نجي وغادي نبدل هنايا كاع البلايص اللي فيهم زيرو جو في لي شونجي افيك كوا افيك كا شنو هو اخر عدد وصلت له هو A8 داكوغ دابا غادي تلاحظوا معايا فين ما عندكم زيرو غادي نديرو كا وفين ما عندكم واحد اشنو غادي نديرو كا زائد واحد على سبيل المثال هانتوما معايا دابا انا غادي نجي هنا داكوغ هنايا هو الكرسور ديالي هنا غادي نجي هنا غادي نقول له شوف انت غادي تشوفا ديماري من كا داكوغ والبوزيسيون ديالي شحال هي كا افترضوا ان كا تساوي زيرو يعني بحال راه كتبدلو زيرو هنا بحال كتبدلو غوصوا زيرو هنا غادي نقول له انت تيبقى دائما ديماري من كا بلس 1 كا ديالي تساوي زيرو دونك غادي نديماري من واحد كا ديالي تساوي واحد غادي نديماري من زوج اكوا هادي فيكس شوف 9 دائما كنكتب ا 9 دونك جو نو في با لا شونجي لاحظوا هاد لو ترونسون تاع لو كود داكوغ إلي لو ميم كو هاد لو ترونسون تاع لو كود دونك ما نخربش فيه تماما هادي بوغ جي الون دو بي ا شوف هنا ملي كانت زيرو هنا كانت واحد هنا ملي كانت واحد هادي كانت زوج دونك انت اش غادي تجي هنا غادي يكون عندك كا بلس 1 وهنا غادي يكون عندك اشنو هنا غادي يكون عندك كا هنا il ne faut toucher à rien علاش باسكو سي لو ميم كود اللي غادي يبقى يتعاود داكوغ الوغ انا بغيتكم شوفوا منين بديت شوفوا باش بديت بان بوتي ريزونمون اللي غادي نديكالي مشيت درت ان بوتي بروغرام درت ان بوتي كود هنا اللي اشنو كيدير
درت ان بوتي كود في الاول اللي كيبلاصي غير الان في بلاصتو، مشيت درت ان اوتر كود اللي كيبلاصي الثلاثه. شفت مع راسي شحال غادي نكتب من هاد لي بلوك، لقيت راسي غادي نكتب هاد لي بلوك، غادي نكتب 9 ديال لي بلوك منهم، بيسكو غادي نكتب 9 ديال لي بلوك وفيهم 99 ولا 98% ديال لو كود ايدونتيك. جيت هاد لو بلوك هذا درتو فيهم في وسط اون بوك، وقلت هاد لا بوكل ديالي بدات بزيرو نورمالمون في غتسالي في 8. حيت علاش في 8 دائما في التالي غادي خصك تكومباري هذا مع هذا، صافي حدك هنا. حيت ملي كيكون عندك ان طابلو دو 10 كاز شحال غادي تريي 9 تاع لي كاز، غادي تلقى لا كاز 10 اوتوماتيكمون كيفاش دايره، غادي تلقى لا كاز 10 اوتوماتيكمون تريي. دونك اوتوماتيكمون هنا جيت ودرت كاع هذا درتو في وسط ان بوك اللي غادي تخدم 9 فوا دو 0 ا 8. ومشيت بقيت نموديفي فين راهم عندي لي زيرو، فين راهم عندي لي 1. دائما زيرو هو زيرو هو كا، ودائما فين ما عندي 1 هو 0 بلس 1، يعني هو كا بلس 1. Et vous pouvez maintenant ajouter هنا après ça comme d'habitude عادي vous pouvez ajouter هنايا d'accord un petit code نتاع hash pardon. vous pouvez ajouter هنايا واحد لو petit code نتاع هنا، واحد لو petit code نتاع l'affichage. ok vous pouvez ajouter هنايا هنا code d'accord code pour هنا code pour code هنا pour code et vous allez ajouter un code pour l'affichage. ok on va ajouter un code pour l'affichage. Là on va ajouter un code pour afficher le même اللي درتو في le tri اللي قبل. d'accord donc et c'est bon. là vous avez un autre tri اللي غادي يعطيني le même résultat que le tri de bulle sauf que le raisonnement ديالو le fonctionnement ديالو il est différent malgré qu'ils ont le même résultat. Donc je vous remercie, je vais voir peut-être نزيد لكم un autre tri, peut-être pas on passe à autre chose. mais في جميع الحالات كنحيي الروح ديالكم وكنحيي المثابرة ديالكم وكنشكركم، والمثابرة ديالكم هي اللي راه عطاتنا الشجاعة والقوة باش اننا نحنا نخدموا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.